السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد، أجي نتعلموا الفرنسي. اليوم غادي نقراو لا فراز ديكلاراتيف. نبدأ على بركة الله. قلنا قبل لا فراز فيها 4 تيب. قلنا لا فراز ديكلاراتيف، لا فراز انتيروغاتيف، لا فراز اكسكلاماتيف et la phrase impérative. دابا غادي نطرقوا لا فراز ديكلاراتيف. لا فراز ديكلاراتيف لمن كنستعملوها لمن La phrase déclarative donne une information. كتعطي واحد المعلومة. Raconter une histoire. كتقدر تحكي بها واحد القصة. Donner une opinion. كتقدر تعطي بها الرأي ديالك. Décrit une personne, un objet ou un lieu. كتعني باللي كتقدر توصف بها واحد الشخص، واحد الشيء ولا واحد المكان. وعندها استعمالات أخرى، مهم هادو هما المهمين. À l'écrit, elle commence par une majuscule et se termine par un point. يعني في l'écrit في الكتابة كتبدي بحرف كبير majuscule وكتكمل بنقطة. À l'oral, par une intonation descendante. يعني في l'oral الصوت ديالك كيبقى غادي وينقص حتى تكمل في النقطة، حتى تسكت في النقطة. C'est le type de phrase le plus souvent utilisé. هذا هو النوع ديال لي فراز اللي كيتستعمل بزاف في الكتابة، في لي تيكست، في الهضرة، في بزاف ديال الحوايج كتستعمل. يعني هاد لو تيب دو فراز، يعني لا فراز ديكلاراتيف خصكم تميتريزيوه. غادي ناخدو كوم تيب لا فراز سامبل، فيها sujet, verbe, complément، كتكمل par un point في الأخير. ناخدو exemple. Le sujet هو il, le verbe هو partira, le complément هو le mois prochain. وكنكملو par un point. Il partira le mois prochain. يعني هو سيذهب الشهر القادم. Le verbe راه في le futur simple، يعني راه في المستقبل البسيط. داكشي علاش الجملة كاملة كتهضر على الشهر القادم. ناخدو واحد l'exemple تاني. Le sujet هو je, le verbe هو pèse, le complément هو 60 kg وكنكملو par un point. Je pèse 60 kg. أنا أزن 60 كيلوغرام. ناخدو exemple واحد آخر. Sujet هو ma sœur, le verbe est, complément malade وكنكملو par un point. Ma sœur est malade. أختي مريضة. ناخدو أمثلة باش نساليو الحصة ونشوفو واش فهمتو. Je m'appelle أمين. الجملة كتبدي بماجيسكول كتكمل بنقطة. أمين فيها ان ماجيسكول لحقاش عندنا نون بروبر، يعني اسم علم. أسماء العالم، الدول ولا المدن ولا أسماء الشخصية كيكونوا بماجيسكول، من بعد غادي نهضرو عليهم. Les poules pondent des œufs. هنا كتعني الدجاج يبيض البيض. كتبدي بماجيسكول كتكمل par un point. J'aime faire le ménage. أحب التنظيف. Ce film est ridicule. هذا الفيلم سخيف. Vous avez vu le début de l'émission. لقد رأيتم بداية البرنامج. L'émission هو البرنامج. Vous oubliez votre parapluie. أنتم نسيتم مظلتكم. مظلة هي البارapluie. Les élèves ont terminé leur devoir. يعني التلاميذ أنهوا واجباتهم. Ce château est grand. هذا القصر كبير.
Ce panorama est magnifique. هذا المنظر رائع. Il y avait beaucoup de monde. لقد كان هناك أناس كثيرون. يعني هنا في الماضي. J'ai rendez-vous chez le médecin aujourd'hui. لدي موعد عند الطبيب هذا اليوم. نتمنى تكونوا فهمتوا لا فراز ديكلاغاتيف ولا الشكل ديالها كي كتكتب. من بعد غادي ناخدو دي فراز اخرين باش نتعمقوا باش نحاولوا ناخدو واحد شويه ديال الفوكابولير ديال الكلمات جداد ونحاولوا نحفظوهم. ومن الأحسن تحاولوا ديروا ورقة وستيلو وتحاولوا تكتبوا داكشي المهم اللي نعطيه لكم. نكونوا دابا كملنا مع لا فراز ديكلاراتيف. Merci pour votre attention et à la prochaine vidéo إن شاء الله. تهلاو.